هذا البرنامج برعاية بمساهمة ديليس. وردة سرها المحبة. أوبا على الشوكولاتة، أوبا على النشاط، أوبا على البنة. بذرة صدق زرعناها، محبة لقيناها. سيكام محبة وغرام. Salut salut tout le monde، عسلامة ومرحبا بكم في épisode جديدة كالعادة والعوايد في كوجينة جونيور. واليوم l'invitée du jour نتاعي جونيور تحفونا على الاخر وباش تعملوا برشا جو معاها، خليكم معايا باش تشوفوها. عسلامة نور. عسلامة. لاباس؟ تقدم لنا روحك؟ لا. اي. أنا اسمي نور بوزير، نقرا في دافنشي سكول وزيادة أنا كي باش نكبر باش نولي نخدم esthéticienne كيف ماماتي. يا بابا يا بابا، مالا تحب هكا المكياج والفازات والشعر، انت مقبله تقولي عمل لي حمير، عمل لي حمير transparent. أي، وزادا باش نعمل soin وباش نعمل des maquillages وباش نعمل بيديكير، باش نعمل لكم كل شيء. باش تعمل لنا الناس كل pédicure و soin. يا ودي شيخ تاع نكبر مالا فيسع، خلي نقد لنا حتى المكياج. حتى المكياج مالا مغرومه. هلكتوا مكياج امك ولا مازال؟ هلكتو. صحيتك. باهي نو، ال recette نتاع اليوم حاجة يحبوها الصغار الكل. بيتزا. برافو، فماش عاد شكون ما يحبش البيتزا، كبار وصغار نموتوا عليها. تقدها في الدار وحدك ولا تعملها معاك ماما؟ انا تفرجت فيها البارح، تفرجت فيها باش نتعلم les ingrédients. وانت اخترتها لنا عاد، هي راهي نور اختارت ال recette اليوم، قالت نحب نعمل بيتزا، قلنا لها تدلل. باهي نبداو نحضروا في les ingrédients تاعنا. اي. باهي باش نشوفك عاد انت تعرف ولا شنو لازمنا les ingrédients. يلزمنا عظم، يلزمنا زيت، يلزمنا ملح، يلزمنا فرينة، يلزمنا معدنوس، يلزمنا tomates cerises، يلزمنا زيتون، يلزمنا thon، يلزمنا مي، يلزمنا زيادة. أهم حاجة أنت تو مازلت ما قلتيش باش نعملوا بها كليلو زعتر. كليلو زعتر أهم حاجة في باش تتعجن؟ بالفرينة وبالزيت. Bien sûr. وشنو هي اخر à part الفرينة؟ انت حتى حبيت العظم كيما الفرينة هي اخشن شوية هكا دوبليش فتفوتة من الفرينة. تبدا سميد. ذكرتني فيها. ذكرتك فيها. ايا مش مشكل، نجيب انا نبدا نحضر فرينة والسميد. به به. هيا مادموزيل نور، حطي لي وردة. هيا هيا وردة، ما تتغشش علينا يا نور. راك تهبلني لو كان ما تجيب الهريش. ليه والله. به يا سيدي، هاني جبت لك وردة نتاع البيتزا، نتاع فرينة البيتزا. Ça va هكا امورك واضحة؟ Ça va. وجبت لك وردة سمو السميت. جونا باهي. جونا باهي. صحيتك، كاين مش احنا رانا وعاملين جو. هذايا 2 heures. Oui. تعرف تكيل انت؟ انا نعرف قداش نحط الماء مال. هكا هواكا هي راهي تعرف تقد البيتزا، juste هكا هي تعرف تحط الماء. C'est pas grave، c'est pas grave، اليوم تتعلم. باهي قداش قلنا بيتزا؟ البيتزا quantité. Quantité نتاعها استنى. خلينا نبدا نحل لنا le temps لي نور خممت. هيا نورة تغزر غادي كي تشوف les chiffres تتفكرش. نتفكر انا في نتفكر وننسى. اهاي. اي قداش نحطوا فرينه وقداش باش نحطوا سميد؟ انا نعرف. انا ماما ما نقراش في المئات. اما تقرا الاحاد والعشرات كهو. يصير مالا انا باش نعاونك، قلنا باش نحطوا 300 غرام. اي. 200 غرام. اي 200 هاي. 200 و 300 قداش؟ 3 ومعاهم 2 5. برافو صح. ما صعبها ما صعبها ما صعبها. هاي تبدا تعبي. oui. تحب تعبي انت ولا تحب نعبي انا؟ لا انا. بيه تعرف تكيل هوني 300. بيه هاو يا سيدي بن سيدك المغرفه وال doseur وابدا كيل لنا يا مدموزيل نور. نور قصدك انا اليوم تحب هي chef d'orchestre نتاعنا اليوم. امشي صحيتك. تحب كي تحب نعاونك قل لي راه. d'accord تعاوني في ال lycée خاطر انا من الزر ما نقراش المئات ما تعرفش المئات، مالا كيفاش باش تكيلها هادي؟ ما تعرف 300. هيا عدد 300. ايه سهلة. انت تحب نعاونك انا؟ لا لا. تحب واحد هكا 10 وحدك ما قلنا حتى شيء. علاش بالمغرفة؟ علاش ما نبزعهاش طول؟ تعرف طول؟ انا قلت ميساج هاي. طيب اعمل كيما تحب. بشوي بشوي الساعة قبل. لحظة لحظة بركة لحظة ليلي دقيقة بركة باش نعرفوا هوني قداش خلطنا. انت توا صب حتى لهنا وين صبعي. برافو صب ما تخافش منها. انا سمعت عليك برشا حاجات نور. خاطر نعمل في الكسكسي وفي الملاوي. كسكسي تراه كسكسها. كسكسها مازال تو خلطنا 200. سمعتي انت تعرف تغني؟ نعرف. تعرف صوتك زاده مزيان، سمعتك تغني. قريب قريب قريب. هانا ندتشو ديش ديش كبر وعاشا. زيدها فتفوته. ولاش زيد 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 يا زيد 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 زيد. هاو هاي c'est bon. هذوما قد 400 توصل ل 400. حطوها طول في ال pétrin نتاعنا. باهي هنحلو هكا. حط لنا يا نور صحيتك. هات باكو الورده. voilà صبها صبها قلبها قلبها الكل. ما نجمش خاطر فما الحديد. ما تخافش ما تخافش. هاي يا ريتها. voilà نصب انا توا هذه ميسالش نقسمو. خلينا نعمل معاك. اسمعني l'astuce في اخر كعبه. نحطو فيها شوية جبن و jambon. اما لو محلة عنا جبن وعنا طن نجم نحطو فيها. هو الطن. اي باش نجبدو الجبن من الفريجيدير. اي صحتك. انت كيفاش تحبها البيتزا؟ انا نحبها راني تبدا بالشامبينيون ساعات هكا. انا بالشامبينيون ليه؟ مش مشكل نزيدوها. انت قلت 400 ولا؟ ليه قلت 200. اي 200. en tout et pour tout مش قلنا 5 حسبنا 3 و2. اي هاي stop stop. اي لحظة برك كسكسها كيما تقول هايكا. voilà voilà جاوي باهي صحيتك. عطيتني ال OK ن démarrer. voilà هوني حطينا. طيب لازمنا نحضروا الماء والعظم والزيت. تحب نحطوها طول هوني؟ به ما تقلقنيش انا. ما يصيرش انت ما تقلقكش حتى انا ما تقلقنيش. فقسوها طول عظمتنا لهنا. استنى خلينا نشوفوا عندنا شي حاجة فقسوا فيها العظيمة. هاي عندنا الصحيفة الصغيرة نتاعنا. انت تفقس وانا نحط. باهي انا نفقس وانت حط. خاطر انا كي نفسق تجي طول ما. هاي يا نور حط انت. صحيتك صحيتك مش normal نور. voilà حطت عظمه parfait. هاي وتو يلزمنا نحطو الزيت. نحطو الزيت. هذايا الزيت حطو. oui تحب انت تحط حط انت لله. انا ما قلت شيء. صحيتك. voilà شنو ايه؟ هذا. oui بيه شنو هي عدا هذا؟ هذه ما عندها اسم. سميت. يا غلبة مش السميت حطيناه مع الفارينة باش تفوج هكا وتتولي بطية سمينة. شو نحطوا لها؟ خمير. برافو. هذيك خميرة متاع خبز وهذيا خميرة متاع جاتوات. جاتو واش نحط؟ بيتا نحطوه. انا عملت ال recette اللي انت قلت لي عليها، ما يسالش انت باكشي نسيت، اما انا باش نتبع لك ال recette نتاعك. باه والملح انا نقول لك كي تبدا قريب. نحطوا تريف، اما خلي ما نحطوهوش en contact مع الخميره هذيك ال marron باش ما يقتلناش ال effet نتاعها. توا في الاخر نحطوه بشويه. بيه خاطر كي نحطوه الكل باش تفسدلنا. ما نحطوا شوية احنا ولا بد شوية عاد ملح. قعدنا باش نزيدوا الماء الملذذ نتاعنا هكا والا لا؟ ايه انا سيدي بسيدك زدناه، وتوا normalement حطينا les ingrédients نتاعنا الكل وباش نحطوها تتركض شوي. هاي نحطوها في vitesse doublage. هاي هكا بديت تعمل. بديت تعمل هكا في الفازات نتاعها. هاي نحطوا هذوما غادي ونشوفوها كان جاتنا ناقصه ماء، ناقصه اي حاجة نزيدوها، وعندنا كل شيء. باهي صحيت نورك. ما قلتليش كيفاش تحب تعملها البيتزا نتاعك؟ البيتزا نتاعي نحب نعملها cœur والداخل فما ورده، ومن بعد باش نقص الوحدة الاوراق نتاع الورده باش نقصهم شوية بالسكينة. انت كيف معناها تحب تعملها ورده؟ اي. تعملها cœur. اي باش نعملها cœur في الداخل باش نعمل في الوسط فما ورده. في الوسط تحب تعمل فيها ورده؟ اي. باهي اللي نعمل فيها في الوسط ورده. هاي ال pâte نتاعنا تو تبدا تتلم بشوية بشوية. ريتها كيفاش؟ اي. محليها محليها. تبدا تعمل كيف ال partager. كيفاه؟ احنا راهو حضرنا pâte حاضره من قبيلة، خاطر باش نقعدوا نستناوها تخمر ساعة ولا قد بنفس les ingrédients كيما عملنا هذايا. هذايا نجبدوها كي تكمل تعمل هكا، نجبدوا ال pâte نتاعنا نخدموا بها. وهذيك تبع نزيدو نطيبوها وناكلوا برشا برشا بيتزا، نعملوهم الزوز قلب. انا البيتزا باش نعملها قلب، من بعد باش نقصها وستعطي شوية، اما مش مستعطي. كيف البيتزا normale كدورة هذيك، اما هيك هيك. اي. بيه نعملوها هكاكا يا لالا انت تدلل. بيه نزيدوها شوية فارينه ال pâte نتاعنا، خاطر ناقصه شوية. حسيتها حطينا ناقصه شوية فارينه. ها هي هي تدور واحنا نزيدو. voilà. حسيتها كان تعمل برشا باش تخمر برشا. تخمر برشا؟ ليه ها نور كلها قد ال pâte وتخمر برشا تجيبني تهبل هذيك. تعرفش عليه؟ عليه خاطر انت قديتها. قولوا لك انت محليك. قولوا لي، اما انا متي زاد برشا عباد يقولوا لي مزيانه. مزيانه انت عسله. زيدوها شوية اخرى، شوية بالشويه. شوية برك. هيا نور هاكا جبت لك ورده اللي تحب عليها. اي stop اي stop هكا هاو يزي. ياي عشان نزيدو الفارينه. نقص شوية ماء. ليه عاد هي جارية جات، واش نزيدوها الماء؟ قاعدة تدور مع الحديدة. قاعدة تدور مع الحديدة ليه؟ باهيه باهيه، انا نقول باهيه. اي حتى انا. Tu fais confiance؟ Oui, je te fais confiance. Très très bien. Mais هيا يزيوها. يزيها يزيها. يزيها. برشا حس. مش هيا خلينا نجيبو ال bol نتاعنا هذايا اللي انت من غير ما تطبس. نحلو هكا هكا يا بمبك يا بمبك. اسقط. ميسالش c'est pas grave. شوف تو نرشو شوية فارينه لهنا. ترش لي انت شوية فارينه هوني. باهي. باهي. كي تقولي stop ناقف. باهي. باهي. حربتها بالفارينه يا نور. كنا حاول. C'est pas grave c'est pas grave، نقص منها شوية. شنو المشكل؟ Juste انا عطيني خلينا نمسح صوابعي باش ما نبلبصش الدنيا، وانت هذيا نقص منها شوية. استنى تو نقول لك هكا نقصوا منها هكا. استني voilà يزي حاجتنا هكا. وهذيا تو نخليوها هوني حتى كي نستحقوا نعملوا به. باهي نور. باهي باهي. هاي يا سيدي بنسيتك. انا باش نجبدوها برارارا ال spatule تاعنا باش تلصقش نعملوها هكا بالقرفه. هي راهي تو كي تخمر من بعديك. استنى تو نجبدها تجينا امورها واضحة. هي déjà هيا كيف تجبدها بيدك باش يدك باش تتمسخ. C'est pas grave خليها تتمسخ. هيا لقيتها نخليوها مع الفارينه. شحال بدا سائل. سلايم ولا سلام؟ سلايم. سلايم كان يعملوا فيه الصغار، بيش هذاك؟ هذاك بال mousse à raser وبال borax وشوية ماء. شوية ماء وال gaspillage هاوكا بال mousse à raser. Les papas خبيو les mousses à raser بتاعكم لا. خاطر بابا يعمل واحدة كي باش يعمل ما يعملش هيك، يعمل بحاجة أخرى. كيفاش؟ بابا ما يعملش mousse، juste يعمل بال lame شعره وانت بخليل. عملتها سلايم في الدار؟ لا، كان أختي وأنا مرة عملناها. وما عادش من وقتها. لا، مازلنا نعمل شوية توا قصين. اسمعني، تحب تعجنها شوية بيدك؟ باه. ولا ما تحبش تمسخ يديك؟ لا، نحب والله. بالحق؟ باهي ملاي، خاطر احنا عندنا راهو ال pâte نتاعنا حاضره، ما ميسالش نوره. باه. اشتهيت تعمل؟ والله نسيت ولا وحدي. باهي، c'est pas grave. نعجن ولا؟ هي تعرف كيما الملاوي، قالت لي نحطوا الملاوي، كيفاش الملاوي؟ نحطوا فرينه. كيف البيتزا اما بحاجة اخرى. نعملها هكا تجي الملاوي تهبل. هاي كريتها كيفاش صحيت، تحب تزيدك فرينه قول لي. خاطر قعدت لي شوية فرينه ها. مسالش، صحيتك، تحب نذر لك انا؟ هاي يوصل. في تهي. في يديك. تو نعطيك papier تمسح فرينه، عاد ما فيها حتى شيء. إيه. حتى هما ما يديروا حتى شيء. هذايا كملنا منه، بيت نجيبوه هكا يا ميمتي رزاي رزاي رزاي، انت اقوى مني حبيبي. هايا جيبها هكا. كي جيت اكبر منك راني امك. كيفاش اكبر مني راك امي؟ تعرف تحسب؟ دي هي c'est bien، هذا يغزروا ال pâte نتاعنا هكا c'est bon. juste نور غطست في الفارينه، خو تحب papier؟ ايه. هيا. نستنى. خمسة. donc ال pâte نتاعنا هذايا راهي هكا باش نعمل لها هنا هكا، وعندنا ال pâte نتاعنا الاخرى، كلهم ال pâte نتاعنا الحاضرة. هذا شنو باش نعملوا لها توا نور؟ توا باش نخليوها شوية تستنى، نستناوها شوية ومن بعد باش نقليكا على الحاجة شنو باش نعملها. ليش باش نخليوها تخمر؟ ايه صحيت، نحطوها اللوطه تخمر في عقلها. ايه. ونجبدوا ال pâte نتاعنا اللي حضرناها، اللي انت حبيت تزيدها الكليل والزعتر. أي. زايدة شوية كليل وزعتر هكا. شوية بركة مش برشا. شوية مش برشا. مش انت قلت لي اهم حاجة في البيتزا الكليل والزعتر؟ اي. باهي، هذه البيتزا نتاعنا باش ناخذوا شوية فرينه ورده. على كل شيء بالفرينه. كل شيء عاد بالفرينه، واه كل شيء بالفرينه. هذه عاد حاضره. هذه حاضره، ما juste انا باش نعملها هكا شوية باش نجم. تعرف شو اسمه كان نحلو به الفرينة والبيتزا و les pâtes؟ كان مامتي تقولهولي وانا ننسى شوية. قلقال. صحيتك. توا البيتزا نتاعنا هكا امورها واضحة. فما قلقلات صغار هكا يعملوا بيهم بال pâte à modeler. قلقلات صغار، خلينا نجيبو هذه شوية هكا باش نجمو نشوفو معانا البيتزا لهنا. نرشو الفارينه حتى عملتي بالقلقال. باهي، خاطرنا ساعات نعملها بدوره هكا. هاي انت توا حلها بالقلقال الفورمة اللي تحب عليها، واحنا من بعد باش ناخذوا القالب وباش نقلبوها كيما انت تحب. باهي صحيتك. ولا تحب نحلها عليك انا كانها رزينه؟ لا ماهيش رزينه. تعرف باهي، خلينا نبدا انا بالصعيب هكا تك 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 تك، ونجمو زيدا نذرو عليها ديما الفارينه من الفوق باش ما تلصقناش. بابا بابا برشا فارينه اليوم. حتى هي هبلت لي الفارينه. هبلت لي الفارينه. علاش هبلتك الفارينه؟ خاطر كل مرة تعمل فارينه فارينه فارينه. ايوه، ما هي اللي باش نعملو بها الدنيا الكل. اي ولا اي، خاطر كل حاجة اللي تعمل بال pâte لازم يتعمل بالفارينه، مثلا خاطر اما الخبز بالقمح تعمل بالقمح صحيتك، فما بقمح مش اسمها هي بفارينه الروز. في بالك فما عباد ما ينجموش ياكلوا الفارينه؟ نعرف شبابنا. عليه شبابنا؟ دعر لي وما نعرفش انا. هاي. تغني لنا الغنية اللي تحب عليها. اي. باهي، le temps اللي نحل في العجين. Oh, you make me wanna cry. And now I pay to see me taste one more time. ما شاء الله ما شاء الله، محلى صوتك. وال anglais شكون علمك تحكي anglais؟ خاطر كل يوم نقراو في ال anglais. اما كل ساعة كل وقت نعملوا sport. وين ما يبدا عندك وقت فاضي نتاع ما تقراش فيه؟ اي تجي ال maîtresse نتاع ال sport. بعد ما نكملوا l'anglais، بعد نغنيو غنية l'anglais، بعد نخرجوا نعملوا sport. تعملوا sport؟ اي. très très bien. هذيك كل شيء من بعد الفطور، خاطر فطرنا déjà. déjà وتغني هاكا ديما تغني. ديما ديما يا ودي، عسلة عسلة عسلة. باهي نور، ال pâteau حليناه، القلب. I love you. انا مش نحب. انت تحب تقسمها؟ اي اي اقسمها. هكا c'est bon، نحطوها عاد، جيبوا البلاتو نتاعنا طيبوا فيه بشوية بشوية. هاي جا نعاونك. قد نازلة هاني نازلة، انا نحيها انت بشوي بشوي، sinon لهنا باش تتهلك لك. c'est bon c'est bon هايكا c'est bon. ولا j'ai cœur j'ai cœur. اش قولكم في البيتزا؟ ذايا بيتزا قلب. خليوها هوني ترتاح شوية. باهي كيفاش تحب تعملوا لك النص دايرة؟ منين باش تقصها، من هوني ولا من بشوية؟ قاعدين تستحملوها هذيك. استنى. لا لا ما تعجنش ما تعجنش ما تعجنش، استنى. خاطر فما des parties منقوبين. لي هاتا نقول لك كيفاش on peut l'étaler هكا. شقاولك بشوي. لازمنا ننزلوا بالكدا باش ما تجينيش دوره هكاكا وبرا. ها هكا كيفاش باش تعملها توا ورده؟ c'est bon ما عادش حاجتك بالعجينه؟ c'est bon، اما توا هذيا الورده لازم نلصقها في ال cœur. باهي هاكا نحط لك ال cœur وقول لي كيفاش باش تلصقها في ال cœur. باش نحطوها في الوسط. اي باش ننزلوا عليها شوية. اي ومن بعد ما كملنا نزلنا عليها باش نعملوا حاجات بالسكينة، باش تقص بعد ال pâte تحط شوية عجين، بعد تبدا تقص بهم بالسكينة الوحدة نتاعها، ومن بعد تحط لهم حتى لين تولي وردة، ما تقعدش دورة وحدها. باهي وين السكينة الساعة؟ باهي فسر لي أنا هذايا كيفاش باش هكا هكا باليدين، باهي كيفاش باش نعملوه؟ أنا باش نزيد الأوراق لهنا باش تقصهم لي، وأنا باش نحط. وين باش نقصهم لك؟ باش تقصهم لي كي تجبد العجينة بعد تحطها قدامك وتبدا تقصي لي بالسكينة هكا. باهي اسمعني، احنا تو باش نخليو العجينة نتاعنا ترتاح شوية. Entre-temps شنو باش نعملو؟ باش نبداو نحضروا. باش نبداو نحضروا الصوص نتاعها عاد. اي الصوص نتاعها bien sûr. Bien sûr، يجي بيتزا من غير صوص؟ لا ما نجيش. سيدك هاي سيكام البنينه اللي نعملوا بها الصوص نتاعنا وتربحنا برشا وقت، لا نقعدوا نقصوا في الطماطم لا نقعدوا نطيبوا، هيك حاضره. وعنا tomates cerises. اما باش نقعدوا نقصوا فيها، اما هي déjà مقصوصة donc ما نقعدوش نقصوا فيها حتى لي. بيه نحلوا صوص بيتزا نتاعنا نتاع سيكام اللي هي مفوحه امورها واضحة، ما تستحقوش باش تفوحوها. اي ما نستحقوش. انا راني مانيش قوية راهو. مادامني نترينا تايكوندو. انت ترينا تايكوندو؟ اي mais لازمني نرد بالي انا واختي. هاي يا سيدي نصبوا الصوص نتاعنا نحطوها هنايا. هكا يزي خاطر بدات تلبس في الطاولة. باهيه نحطوها لهنا هكا وناخذوا المغرفه. انا باش نبزحها خاطر كي باش نبزحها باش je vais faire attention في البيت. تستعرفش كيفاش احنا خلينا نحطوا الصوص نتاعنا توا ونخليوها شوية وبعد نرجعوا لها. اش قلت نحط انا الصوص ولا انت؟ انا وان. نعم انا خاطر انا كي باش نجي باش نحطها باش نحط هاي نحطي لك قدامك هكا وهز بشوية. باش نعمل بشوية بشوية. خاطر لك مغرفه صغرونه. مغرفه صغرونه باهي بشوية. ها هاي oups طاحت c'est pas grave. انا لك مغرفه اخرى. ها هي اللي ما تنجميش هذيك من القاعة. هذاك برا نحطو نغسلوها. اي نحطو نغسلوها بشوية. نحط معايا السحبه هكا. هذه بيتزا مش normale، مش normale حتى الطرف، زينتها نور. هاي ومفوحه الصوص ريتها كيفاه، حتى هي فيها الكليل والزعتر، انت ظرفك تموت على الكليل والزعتر. نعرفهمش. بعديك تو نزينوها الورده راهو باهي، ما تقولش نسيت. اي باش مش مشكل، احنا نحطوا لها الصوص سيكام نتاعنا ونخليوها ترتاح شوية le temps اللي يسخن ال four نتاعنا باش ما نلبسهاش نبدا نعمل وحدها. وخاطر انا باش نمشيو تعرفش كيفاش، تعرفها ال rubrique الجديدة نتاعنا اكيد راك تفرجت فيها المرة اللي فاتت. تعرفش كيفاش باش نسالك، مش باش نسالك، باش نشوفك فما شي حاجة تعرفها، نشوفك كان تعرفها تعالي نحكي عليها. اتنقل لك على شنو باش نحكي لك اليوم. باهي باهي كمل هذه في عقلك وتو نحكي. هيا نورا، هيا سيدي. Ça va ça va. هذه الوسطانيه تحب تعملها من بعد؟ اي هذيا باش نزيدها شوية صوص هكا باش كي ما تقعدش بوحده بلاش صوص تظهر. كمل كملنا. دي قلت لك عادة يا نور. rubrique نتاعنا تعرفش كيفاش انت تعرفش كيفاش الفارينه مصنوعة؟ لا. وانتو ما تعرفوش كيفاش الفارينه مصنوعة؟ بيه تحب تعرف كيفاش الفارينه مصنوعة؟ اي. بيه تقعدوا معايا tout de suite باش نحكيو على الفارينه. يا سيدي بن سيدك تعرفش كيفاش نتاع اليوم باش نحكيو على الفارينه اللي هي الفارينه نلقاوها موجودة في الحقول. كيفاش باش نلقاوها موجودة في الحقول؟ باش نلقاوها تعرفها كالصنبله الطويلة مش موجودة في البيتزا في الباكويت راني وريتها لك. الصنبله اللي في الحقول هكا الطويلة تبدا طويلة كده. ناخذوا كالصنبله هذيك، ناخذوا كعبات الحبوب اللي فيها اللي هما شي يتسميو القمح. ناخذوهم يا سيدي. القمح يصنعوا بهم الخبز. صحيتك. ناخذوا القمح نتاعنا وين باش نهزوه؟ نهزوه للطاحونه. عرفت الطاحونه منين تمشي ماما تشري اكا الفاح الملح والفلفل الاكحل. عزيزي وماميتي عزيزي يمشي خاطر ماميتي. اي message نكمل لك انا. بيه تنقول لك كيفاش. بيه ناخذوا كالقمح نتاعنا نبعثوه للطاحونه، في الطاحونه باش يصفيوه وينقيوه وينظفوه وينحيو القشرة نتاع القمح. مازال عاد بشوية. من بعد نمشي ونحطوهم في الرحايه، مش الرحايه اللي نرحيو بها في الدار، هذه رحايه كبيرة فيها deux cylindres كيما العجلة هكا، عجله فوق عجله هكا حجره ونرحيوها نرحيوها نرحيوها حتى لين تتعب باش يولي كالقمح اللي نظفناه ولقطناه باش يولي فارينه. نحطوه في الباكويت كيما ورده ونحطوه في ال marché وفي ال magasin باش يتباع. اي حتى لين نعملو بيه كل شيء، الملاوي، الجاتو، كل شيء، حتى البيتزا نعملوا كل شيء بالفارينه. وانتم كان عجبتكم تعرفش كيفاش نتاع اليوم، ما عليكم كان تلقاوها في page فيسبوك الكوجينه، انستغرام الكوجينه، والا على page نسمه cuisine. وتوا نرجعوا مع نور. اي نور، فين خلطنا في البيتزا؟ زي النعمة حطينا عليها الطماطم. اي مازلنا راهو باش نكملوا نشحشحوها بالجبن والطن و les ingrédients المزيانين هذوما الكل. اسمعني، في بالك شهيتني تو باش نطيبها. هانا باش نطيبوها، استنى لحظة بركة، احنا توا باش نخرجوا une petite pause وبعد باش نرجعوا تشوفوا معنا كيفاش نزينوا البيتزا نتاعنا. À tout de suite. هانا رجعنا لكم بعد ما طابت البيتزا نتاعنا وريحتها بنينه بنينه مش normal. باش نكملوا شنو قعد لنا مع نور؟ اش قعد لنا نور في البيتزا؟ قعد لنا المعدنوس وال tomates cerises والطن والزيتون، واهم حاجة اي الجبن ديليس نتاعنا. اي très très bien. Donc توا باش نستعملوا، باش ناخذوا جبن ديليس نتاعنا باش نذروا من كل حاجة شوية شوية على البيتزا نتاعنا. باهي نور؟ باهي très très bien. هاي خنحل لنا هذايا voilà. شو هاوينا باش نبدا نعطيك باش نبداو اول حاجة. انا نحط باش تعطيني انا باش نبدا نحط في les tomates cerises. كنت تحب ابدا حط، تحب انا نحط الطن ولا انت؟ انا ما نعرفش نحط الطن donc حطو انت. d'accord، تو نحط انا. باش نحطو شوية جبن نتاعنا لهنا هكا. ريتوه ها هو لهنا très très bien. تو ناخذ ميساج c'est pas grave. تو ناخذ هكا شوية بالفرقيطه والمغرفه ونزينو الطن نتاعنا باش ما نبلبزوش يدينا، ولا حتى كي نبلبزنا normal. ها هي نور، شوفوا محليها. حطوا الطن ومن بعد نحطوا الجبن ديليس نتاعنا. انا باش نحط الديليس، بعد باش نحط الوحدة نتاع الورده لهنا. اي باش نحط شوية معدنوس لهنا، بعد باش نحط جبن ديليس. بعد باش تحط الجبن، توا عاد بعد الطن نحطوا الجبن. اي ومن بعد باش نزيدها شوية، باش من بعد الجبن باش نحط شوية معدنوس، من بعد tomates cerises. من بعدها نحطوا الزيت. هذه اخر حاجة. توا حط لنا جبن ديليس نتاعنا. ذر هكاكا بنينه ريحتها نور. هاو نزيدو نحطو جبن، نزيدو نذرو عليها شوية جبن باش انتي حبيتنا نزيدو نذرو عليها. راني خديت بخاطرك. باهي ça va هكا. شنو نحطو تو؟ نحطو المعدنوس نتاعنا هكا باش يبدا فيها الالوان والفازات. باش نحط شوية هكا شوية معدنوس. لا هكا هاو هكا هكا هاو. نزيدو هكا، حط معايا هكا حيط. طول عليك. كعبة مقلوبة وكعبة هكا، شو محليهم ريت. هذه مثلا هاي نعملوها هكا، هذه هكا. نحطو كعبة في الترتوشة لهني متاع القلب. voilà. ونذرو زيتوناتنا هكا. ريتوهم باش ناخذ يا بومبك. voilà باش تجي بنينه. بنينه مش normal. هذا شكون باش ياكلها وحدك؟ تعطيني معاك شوية والا لا؟ باهي باهي يا باهي. نذوقوها كان نزيد بنينه ولا؟ bien sûr باش خاطر حطينا beaucoup des ingrédients. اما خاطر الذرة الملح ذيك ظهر لي باش تجي ما يصير طويلة، خاطر فما نخبة هكا طويلة. ما يسالش، هي انت ماك حبيتها هكاك، احنا خذينا لك بخاطرك. احنا توا عملنا بيتزا بالطن، صح والا لا؟ وماك تعرف فما برشا انواع نتاع بيتزا. انت اللي اكثر وحده تحبها، فما اللي بال fruits de mer، اللي بالكروفيت، اللي بال champignons، فما اللي تبدا sauce blanche. انا sauce blanche الحقيقة ما نحبهاش. ونحب الشامبينيون زايدة. بالشامبينيون كي يحطوا فيه زيادة شوية ناكلها. وزيادة حتى لو كان يحطوا فيها شامبينيون بالجبن ناكلها، يحطوها فيها شامبينيون حتى. كل شيء انا. كل شيء تاكلها. اي، اما ال fruits de mer، البيتزا ظهري ما ناكلهاش. ما تاكلهاش، مش مشكلة، ما تحبهاش ما تحبهاش. به، احنا نور توا باش نعملوا ال quiz مع بعضنا، باش نسالك شوية اسئله. باهي. مستعده؟ en forme؟ très très bien. وانتم اقعدوا معايا باش نمشيو مع بعضنا نسالوا شوية اسئلة لنور. هيا سيدي، رجعنا لكم توا في ال quiz اللي مع نور. نور، محضرة روحك؟ très très bien. به، شقولك فيها ال dessin هذايا؟ مزيانه؟ اي. به، انا تو باش نسالك شوية اسئله. تنجمش تقول لي في ال dessin هذا الكل قداش فما من دوره؟ رد بالك ها. باهي. اي. فما هيك. اي، من غير ما تعمل كوكا، قول لي هكا من بعيد واحده. فما واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. اي. ودورة كبيرة ستة. très très bien. وهذه زعما علاش ما نحسبوهاش؟ دورة كبيرة. ايش دورة ذي اوبا كي العظايمة. امين الدورة. donc انت جاوبتني بالصحيح نور. donc قداش قلت لي كل في الكل؟ ستة. ستة، très très bien نور. donc نكتبو هوني ستة، نكتب لك برافو نور. بي، شو السؤال اللي من بعده؟ برارارا. طلعت بركة. طلعتهم الكل. شوف، هذوما اسامي حيوانات. باهي، انت قل لي اني هو الحيوان اللي فيهم هذوما الكل اللي عنده ريش. تعرف ما هو الريش؟ عنده ريشي. هاي، اني هو اللي فيهم اللي عنده ريش؟ اما البطة. نقراهم لك الكل. البطة عندها. bravo. donc نعملوا لها هكا. اي. الخنزير، cochon. لا. très bien. عنده نشطبه. نشطبه ها. اي. الثعبان، serpent. الحنش. لا، ما عندوش. bien sûr، فما حنش عنده ريش، ما نشطبوه. شنو التخلويض هذايا؟ بي، والعصفوره؟ زيو زيو زيو. عنده. bien sûr عنده العصفوره. والديك؟ الديك عنده. bien sûr. هاي، ومياو مياو، قطوسه. القط عنده ريش؟ لا، ما عندوش ريش. اوه والله قطوس بالريش هذايا. ايا والله spécial. ما يطيرش. يمعوق القطوس وهو ما يطيرش. مياو. والنمر؟ النمر. نمر. ريش. عنده الريش؟ لا. نمر بالريش اش عنده؟ عنده شعر. عنده fourrure. اما ما نقتلوش حيوانات باش نعملوا بهم ال fourrure، donc تشطبوه النمر. وهذه الحمامة البيضة كان مزيان. عندها. bien sûr الحمامة عندها. très très bien نور، نعمل لك هكايا smiley يضحك بالاحمر. صحيتك نور، والله جاوبتنا بالكدا بالكدا، برافو. اي، جهت يدك باش نهبطوا من هنا. ارجع لي هوني. بي، انا سيدي بن سيدك عطشت، باش نمشي ناخذ حاجة نشربها. تحب تاخذ معايا؟ اش نقول لك شنو اللي فما هوني les produits Délice، وانت قول لي. فما les goûts chocolat، وفما les goûts fraise، فما les goûts vanille. انا نحب les goûts chocolat. استنى عاد، مازال الجو يا اخي تخاين، احنا كملنا. يعني نستنى. استنى، فما Délisso chocolat. نحب عاد Délisso. اي، تحبهم انت، تاخذهم مستانسه، تهزهم goûter معاك. اي، نهزهم، ماما تشرينا. اي، وتاخذ فما Délisso fraise وفما Délisso vanille. Délisso. شنو تحب تاخذ انت؟ انا نحب ناخذ Délisso chocolat. انت باش تاخذ Délisso chocolat؟ oui. باهي، وانا زعما شنو ناخذ؟ برا هنا خلينا نجرب les goûts fraise. d'accord، اما باش تجيك ياسر بنينه. بالحق انت تيك ظهر فيك مغرومه بيهم ها. انا نحبهم. هيا باهي، مالها حتى هنا والشيخات هوني غير نشربوا بركه. هاي هاي مدام نور، تفضل. تعرف تحلها ولا نحلها لك؟ bien sûr نور تعرف كل شيء مدام نور. voilà. صحيت، كي نشربوا وبعد تو ناكلوا البيتزا. قل لي عاد بنين ولا؟ تعالي، اي باش يكون بنين. وبنين ال fraise، عبارة حلوة بالحليب هكا بنينه، très très bien. بالحليب معناها حتى صغيرات ينجموا يشربوا منه، ما عندكم ليش باش تخافوا. très très bien. باهي نور، في بالك اللي انت باش تربح معنا cadeau؟ ال junior اللي يجيب حذانا ما يروحش يديه فارغه، باش يروح ب cadeau. تحب نجيب لك ال cadeau نتاعك؟ باهي، يا يقعد اشرب ال jus le temps اللي انا نمشي نجيب ال cadeau ونجي. سيدي يا سيدك على ال jouet نتاع نو، هاك دبرتها انت من عند منصف jouet، شكون كيفك؟ تحب نحلوها؟ باس قل لي، هيا اشرب في عقلك لا تشرب. هذايا ال jouet نتاع نور. نجرب نحلو من عند منصف jouet، bien sûr باش نحلو. هاي نحلوها. هاي دي هاي، حل انت من غادي وانا من هنا. يا بومبك يا بومبك، بيتو صغيرات يجيو بحذينا ما يروحوش يديتهم فارغه، لازم يروحوا كيف فرحانين. فرحانه نور؟ اي. très très bien. صحيتك. زعما شنو؟ زعما شنو؟ فك علينا من غير ما نحلوه. لا نحل. نفدلك عليك يا حل. استنى. ليه مش ميكرو؟ ليه ميكرو. هيا توا باش تغني تعمل كاراوكي في الدار نهار كله، حط الغني غير غني بركة. عجبك؟ اي. اي حلهولنا ترى، هيك نحب نحلك في سكوتش. استنى نجي نحلو. ها هو يتحل هكا هو. بصح عليها نور والله دبرتها. noir noir تمثيل الشيء هكا unisexe يمشي ولاد وبنات باش تغني بيه، وفيه kit لهنا الكابل نجم تبرانشيه. عجبك؟ هاي خليه يجربوا في الدار يا نور. توا باش نمشي نحب ناكل البيتزا، نقعد نازله ما نعرفش التكنولوجيا الله غالب. هكا انت توريني مثال شنو عملت جو نور بحذنا. بالحق بالحق. هيا به رجعنا عاود نجيك. عاود يجا، مرحبا بيك في كل وقت. هذه خليها تو نرجعوها من بعد، تو نشوفوها توا. تحب نرجعوها؟ نرجع لك ال cadeau بتاعك. حسيلو حلقتنا لليوم من الكوجينة junior وفات. ان شاء الله تكونوا عملتوا معنا برشا جو مع نور، وانت زاده جنور تصورك عملت لك برشا جو معنا. تبعونا ونتلاقاو ان شاء الله في حلقه جديده من الكوجينة junior. bye bye. ناكلوا البيتزا. اي باش ناكلوا البيتزا.